السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ J'espère que vous allez bien tout le monde. اليوم كما وعدتكم قلت لكم الحاجة اللي نديرها في ال vacances تاعي نشاركها معكم خواتاتي. رايحين نديروا les pancakes. شوفوا البنات، هنايا حطيت زوج حبات البيض وندير la vanille. La vanille انا كرطت هنا parce que ما فيهاش ريحه باهيه. Voilà، هنايا نزيدو السكر، نزيدو 5 مغارف تاع السكر. واش راكم البنات؟ لاباس؟ صحتكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. هاني درت 5. دوك ندخل هاد les ingrédients في بعضهم ونكملوا تتمة la vidéo. بالفعل خلطوا مليح ونزيدوا هنايا كاس تاع حليب، ما يهمش قداش، المهم كاس تاع حليب. نزيدوا هنايا 5 مغارف ثاني تاع زيت، 5 مغارف تاع زيت، ونزيد ندخلهم مليح في بعضهم باش ينسجموا. Voilà، ومن بعد نمروا la farine، نديروا كاس ونص. هادو لا البنات، كاس ونص تاع فارينه، وللامانة زدت مغرفه وحدها. Voilà، دخلوهم مع بعضهم مليح مليح، وزيدي paquet تاع la levure chimique كيما راكم تشوفوا البنات. دخلي مليح ونحطوها واحد 20 minutes هكذاك باش ت reposer. البنات راني نقول ونعاود ت reposer، راكم معايا؟ غطيوها، حطوها في مكان عادي برك، لا دافي لا والو. Après دوك نشوفوا كيفاش نطيبوهم ونشوفوا كيفاش. وما تنساوش راني عند اختي وقلت لكم راني ضيفه. Voilà، للامانة ها هي المغرفه اللي زدتها، une cuillère à soupe كيما حنا نقولوا. ونكمل ندخل ونحطها ت reposer ونوليو مع بعضنا ان شاء الله. ها هي كيفاش تكون لازم عاقدت لكم، هذا هي كيفاش تكون. راني وريت لكم كلش. هنا بديت نطيب، شوفوا كيفاش راني نطيب. انا هنا حبيت نديرهم لل goûter تاع العشية صغار، فهمتوني البنات؟ يطيبوا ما شاء الله، يجيو خفاف ما شاء الله، جربوهم عن تجربه. هنا يعني بديت نطيب، راني راح نقلبها. Voilà، شوفوا كيفاش ديك la couleur الباهيه. شهيتكم في الجنة يا البنات. الى فيديو اخر ان شاء الله، انتهلاو في رواحتكم، bye. البنات كيش ما ندير فيديو جديد راني نقول لكم ان شاء الله. ما ننساش حبوباتي وعلى تجربه والخفه، الخفة ركزوا لي في الخفة، و jamais درت حاجة وما سيتهاش ونعطيها لخواتاتي ويلصقوا فيها. Non، عن تجربه درناهم ما شاء الله يهبلوا. الى فيديو اخر ان شاء الله، تشاو.